السلام عليكم، محلات بريوشه في الكوشة معكم. نتمنى ان شاء الله راكم لاباس. بارطاجيونا vidéo maximum. مرحبا بكم عندنا، شرفنا حضوركم بالبزاف. نتمنى ان شاء الله راكم لاباس. بارطاجيو مع حباباتكم، مع صحاباتكم، بارطاجيو، راهي السلعة كاينه. مرحبا بكم عندنا، شرفنا حضوركم بالبزاف. هذه اللي جاونا وسقساونا بزاف راهي توفرت لنا اليوم ب les couleurs متعددة. عندنا فيها البيضاء وعندنا فيها الموف وعندنا فيها ال rose، des couleurs شابين ما شاء الله، الله يبارك، روعه. partagez وبكرونا. اهلا وسهلا بكم، رانا في ولاية برج بوعريريج. اللي ما يعرفش المحل تاعنا يقدر يتصل بينا. اهلا وسهلا. هذه توفرت كي العادة، ال prix تاعها مازال هو هو، 3 pièces هكذا بالسيليكون تاعها كلش. وعندنا هذه coupe-glace ثاني جديدة ما شاء الله، ربي يبارك، bien finie، حاجة روعه، تحفة تحفه، حجم كبير شوية، مش كبيرة ومش صغيرة. هذه روعه، salade fruits، تحلية، la crème، اي حاجة ديري فيها. هذه درنا لها كيما راه هكذا 76، روعه هايلة ما شاء الله، مطبوعة ستار لهنايا كلش، ربي يبارك. ها ستار هذه روعه، تلاوي لك الحمام fort، ربي يبارك. زيد دخلنا لكم القرعة، هذه قرعه والكاس تاعها، هذه قرعه وعندها ست كيسان كيما هذه. هذه درنا لها 100,000. هاي عاودت توفر ثاني، درنا لها قرعه وست كيسان ب100,000. voilà، جبنا لكم اليوم حاجة جديده، حاجة la classe ثاني باهيه، اللي عندهم كوزينات جدد ان شاء الله، واللي عندهم حابين يبدلوا style، حابين يبدلوا المنظر، حابين يبدلوا كلش. هذه porte-épices عندنا قداه الموديل. عندنا هذا الموديل الاول كيما راكم تشوفوا فيها، عندنا الموديل هذا ال deuxième، عندنا الموديل تاع الثومي هذا troisième، عندنا هذا باهي ثاني quatrième. انت ما عليك غير ديري capture وبكرينا. اهلا وسهلا بك. كاين هذا في ال noir ثاني شباب، ربي يبارك ما شاء الله. زيد كاين هذا تاع les épices شبعة ما شاء الله. كاينه هذه روعة. زيد هذه ثاني ما شاء الله، plusieurs modèles. كاين فيه 15 موديل. ها كاين هذه marbrée à carreaux، جاي كود شغل سدايسيه في البلاره كيما راك تشوف فيها هنايا. ال prix تاعهم 350 الف وخير اللي تحبي. هذا الموديل ثاني. عندنا هذه في ال jaune، اللي يحبوا la couleur jaune، هذه style جاية style حبه قارص هايلة. عندنا noir هذه، وكاينه تاع الشيف هذه الروج، وكاينه هذه. هذا prix تاعهم كامل 350. بزاف les modèles. بارطاجيو الفيديو تاعنا maximum مع احبابكم، مع صحاباتكم، ديروا لنا غير les captures وبكرونا. اهلا وسهلا بكم. اللي جبنا لكم كاس تاي هذا ما شاء الله، ربي يبارك، style تاعو روعه، شوف ربي يبارك، style تاعو اناقة كيما راك تشوفوا بال doré شبعه، ربي يبارك. هذا درنا له 240 نفس الساعة، ستة sous-coupes مع الكيسان تاعهم 240. دخلنا لكم هذا ال moule تاع les tartelettes، تاع les tartes، تاع كلش ثاني روعه، ربي يبارك. هذا يدور في بلاصتو، سقساونا عليه بزاف وتوفرنا وتوفر ب prix ما شاء الله. هذا الصغير درنا له 140، عندنا ال moyen شوية درنا له 160، عندنا الكبير هكذا درنا له 180. كامل يدوروا فيهم les motifs، فيهم les macarons، كاين هذه في ال rose هكذا، ماكارون في ال blanc. زدنا دخلنا لكم هذه demandée بزاف، روعه ربي يبارك، تاع les cuillères، فيها deux modèles، فيها ال rond، فيها ال cœur هكذا، وفيها في transparent، فيها ال fumé. هذه كيما راكم تشوف فيها ثاني باهي، درنا لها 90. هذه روعه ربي يبارك، مشات لنا fort. عندنا service تاع شربه كيما هذا الموديل، عندك ستة les bols هادو ومعاه soupière كبيرة، درنا لها 395، فيها ال blanc فيها ال noir تاعها. وعندنا تاع الثوميه هذه ثاني باهيه، فيها ال blanc هكذا، روعه ربي يبارك. la soupière تاعها حجم كبير شوي لاباس. هذه كيما راكم تشوفوا فيها درنا لها 330 كيما راكم تشوفوا. دخلنا porte-épices تاعها انواع اخرين. هذا الموديل فيها ثلاث بلارات هكذا وعندها trois هذوك شغل قجارات، اش ما ديري فيهم les épices صغار، عفسه هكذا، اي حاجة تحبي ديري. هذه درنا لها 835. وعندنا الكبيرة تاعها هكذا درنا لها 600,000، فيها ربعه قجارات هكذا وفيها ثلاث بلارات كبار وخمسة صغار. هذه درنا لها 600، هذه حجم كبير باهيه ثاني الله يبارك ما شاء الله. وعندنا هذه noir ثاني باهيه في المدوره، عندها المغاطي وحاجه en bois في الحطب ثاني، فيها ربعه هذو تجيب ديك شما ديري فيهم، عندك ربعه هكذا وربعه هكذا، ثاني درنا لها 600. دخلنا هذه porte-louche كيما راكم تديروا هكذا باهيه ثاني، فيها هذا les cuillères معاها، وتبغي par exemple انت ديري فيها les cuillères تاعك، اي حاجة ديري فيها. درت 80,000. زيد دخلنا البلاطو هذا في ال fumé باهي، حجم باهي في transparent روعه ربي يبارك، درنا له 50,000. كاين الكبير عليه شوية هكذا درنا له 60,000، وكاين الكبير عليه شوية هكذا درنا له 70,000. كيما راك تشوف فيها، fumé بال doré، شبع ربي يبارك. عندك كيف تهز يديك، يعني الاناقة والاتقان، موديل ما شاء الله ربي يبارك، شبعه هايله. voilà، بارطاجيو الفيديو تاعنا maximum. مرحبا بكم عندنا، شرفنا حضوركم بالبزاف.